جا يعمر l'essence دارولو المازوت، ريح ما تخافيش راهي بدات l'épisode. تقبوا réservoir ونديروا ديك تاع الابرو. tuyau دير غازوال تعمر gasoil، essence تعمر essence، روح خدم خدمتك ما تبداش تلعب لي على ال moral. انا حمزة البارح عيطت لل capitaine d'équipe تاع بارادو بوشيبا، قلت له عندنا événement بهذا ال bon غادي ندورها لها caméra cachée. شاك تعمر l'essence. بصح الطوموبيل مازوت. في حلقتنا تاع نهار اليوم زميلنا حمزة جاب لنا joueur بوشينا تاع بارادو. اسلام طفيها طفيها، عمرت له l'essence، عيطوا لي قالوا لك درت له l'essence. يا خو دائما هكذايا، ياك على بالك ما كاش تما كاع مازوت فيها يا خو، ما فيهاش ياك بين اربعة essence. خلط مع l'essence تركا مشكل. لا نشربوه دوكا ولا واش نديرو؟ فرغوا réservoir خويا. يا خو نجاو tuyau نجيبها ونفرغ حبيبي. لا غير صح عندك النفس يا خو. لا لا انت جبد يا خو. علاش ما تجبدش انت؟ ما يشوفوني على بالك. وانا ما يشوفونيش. normal جبد انت نص كيقعد نص انا نكمل. معليش بدا انت ونكمل انا. بوشينا عنده روح رياضية وراهو غير يضحك. ربي غير ضحكني. ولا تقبوا réservoir ونديروا ديك تاع الابرو. هي لا صح يا خويا. bonne idée. plombier جاب لي ربي انت يا خويا. لا لا يا خويا انا نسيت، انا نخمم كيفاش نسي نصوبي ونديروا الحل. تقبل réservoir هذا هو الحل. راهو بدا اسلام يحب يتقبل réservoir. صح يا والله العظيم قسما بالله من تحت. ونزيدوا لها peignoir، ما نزيدولهاش peignoir. فيها la maison خو. ما فيهاش garantie. normal. عطاوها لي cadeau. سلهاش كيعطيوها ال cadeau normal خو. فهم كي تعاود تصرف عليها. نفرغ لك تزيد دير لي واش درت لها دوكا سيبر ولا ما على باليش. كيلوزون. يا خويا ندير لك كل حل. انا عمرت انت جاب لي ربي تخدم في lavage يا normal ديها la maison عاودوا لها les injecteurs يصفيوها لك normal. والله شحال 20 مليون 30 مليون هذه تسوى اكثر، قلت 300 مليون. انت واش راح لك خويا؟ انت عليك تجد tuyau دير غازوال تعمر gasoil، essence تعمر essence، قلت لك غازوال درت لي essence، دوك normalement انت اللي تديها la maison انت تحصل بها، غير تقلق فيها وتزيديها، واني شايد روحي معاك ما فهمتش انا شايد روحي معاك. انا واحد اللي عنده كروسه كيما هكذا انا normal ماشي مشكل pour لي هكذا. والله العظيم. معليش يا خو تقدر تروح تكمل خدمتك parce que قلقتني يا خو انا قاعد انا هنا. نروح معاك لبعيد يا علاش اسمع بويكا ديت لك الشغل واش كاع القدر والعفايس على بالك. إيه وشنو؟ لقيت لك الشغل وشنو؟ جات في التقلق وجات في الينار يا خو، راك بديت تقلق فيا. يا خلاص معليش دني لي كروستك حبيبي. دني خويا كروستي ما نزغدهاش منا. نزغدها كروستي نخليها لهنا خويا، وراك بديت تقلق فيا وروح خدم خدمتك ما تبداش تلعب لي على ال moral. مازال ما شفت والو، الصبر برك شوية. نفسك حاجة واش راك حاب يا خو دني لي كروسه ونكون à l'aise. واش راك حاب انت؟ انا نحب دني لي كروسه. فوق ظهرك خويا. يا خو قول لي فوق ظهرك خويا، فوق ظهرك ما ندير لك حتى مشكل ليك، ماهيش فوق ظهرك جاب لي يا ربي. سبحان الله راك كبير normalement ما نديرناش كاع عليك يا. فانت انا ما حبيتش عليك كانيت غير حب عليا يا. والله ما حبيتش عليك لعبت ونروح معاك وين تحب مالا. والله ما حبيت عليك. حب عليا يا خويا ونروح معاك وين تحب. انا قلت لك حب عليا ونروح معاك وين تحب. الرجل هذه تاع اليد خليها عندك. انا ما حبيتش عليك كي لعبت بيدك يا خويا. انا كنت نهضر دني لك كروسه ما ندنيلكش كروستي وبدا تروح خويا. انا قلقتني بزاف. هذا واش تحب اسلام حتى يضربوك. يا خو معليش نقول لك حاجة والله غير نقول لك حاجة. خلاص انا نقول لك حاجة. معليش صح نقول لك معليش انا نقول لك دوك انا نقول لك حاجة. معليش انا نقول لك حاجة. الكروسه ديالي درت لي مازوت درت لي essence، عطاوها لي cadeau ما عطاوها ليش cadeau، دوك انا نرفدها نديها لدارنا نصرف عليها 190 مليون ما تدخلش راسك. اعطي له الحل ولا يكمل عليك. الحمد لله يا ربي كثر خير رجلي يا خويا، ماشي انت ما ديتي واحد ما مدري. وري لك كيفاش يجيب دراهم بالرجلين. حبيت تهبلوا اسلام. يا خلاص قول له دير ديكا. معليش اسمع عطى لك حل، اسمع عطى لك الحل. شحال الحل يديروا العمر الحل يتلعب. معليش انا نهضر معاك. لعبت لي على ال moral بزاف وعيب باش ندير الراجل كيما يعطي له الحل ولا غير عيب يا. كان هيك. هاي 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 حكمناك حكمناك يا اخي تعرف normal. حكمناك حكمناك. استنيت كلش يا اخي. قلقك ولا غير قلقني ليك يا اخي. خوتي والله غير نستعرب بهم يا خالك. انا جيت على اساس événement en plus de ça جبت ديما معايا قطاي ولا غير نديك معايا ديما نروحو نشوفوا الدراري قدامنا. خويا واعر ما قدرتلوش. معليش المشاهدين واش تقول لهم في رمضان؟ قول لهم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وصحة عيدكم، وبالكم منه. جيبوهم للبومبا ونديروا لهم الهدى، نلعبوا لهم اللعبة في نهار تيدي. اسلام وحسام اليوم جابوا فنان، غدوه مواطن وغير غدوه joueur، جاي يعمر l'essence.